الخميسي البارح كي روحنا في الليل، imaginez واش لقيتهم دايرين العشاء. لوبيا، ها ها، بيتزا، ها ها، ماهيش بيتزا، وشيني مالو؟ imaginez برك يا حسرة دس. اي لقيت عيش بالحار والخليع، اي ما عشا مهبول. وعليه ما قلتليش من الاول ديروا عيش؟ حتى من الصباح وانت مداير لي اختبار هذا. لازم ندير لك suspense. اي واحد العيش في البرد. اسمع، في رايك تريكو هذا بقد شريته؟ وين على بالي؟ يقول برك، اعطيني chiffre. 200 الف، ها 500 الف. لا لا غلط. يا يقول برك بدي شريته، ليه صامت هكذا؟ يا يروح برك، قول لي انت قداه à peu près برك. لا حول ولا قوة الا بالله. مليون، ها مش مليون. 6 hours later. 10 ملايين، ها 20 مليون. اي شريته ب50 الف. اسمع، مين سمعش من الصباح وانت مجرجرني على تريكو تاع 50 الف برك. انا من الطبيعة الخاسرة تاعك هذه، قول طول بقد شريته. يراك قلقتني على بالك. خير انا الشيخ وبرك. الو، صح وسام. هيا في رايك شكون اللي راهو معايا؟ والله غير تقول برك. كيفاه؟ الله اكبر، ربي يرحمه ان شاء الله، ربي يرحمه. هيا في رايك شكون اللي مات؟ هاي اي قال لك واحد دخل ماريتي للسوق، في رايك قد عطاوه؟ مي في رايش انا مي اللي باليش، فوتنا منها فوتنا. والله غير تقول، روح روح، هاك بديت تقلقني، روح. والله غير تعطيني chiffre برك من راسك. علاه الخميس، علاه يعني علاه؟ يا في رايك وش من رصاصة خبطتك بها؟ هاي هاي طلعني للسبيطار ومن بعد نقول لك. والله غير تقول برك. هاي خاطيه، ما هيش هي. imaginez برك، اعطيني chiffre. 9 مليمتر، ماشي neuf. زيد والله نقول لك البيه هذه في رايك بقد شريتها؟ لا لا الخميسي، ماناش نلعبو، راني خسرت دم بزاف وراح نموت. وفي رايك تا لعبت شحال فيه من اطرة دم؟